تيم عاوزتك ضروري، بتلاقينا على استوديو عن جو ماري هلا، ما تأخر. عندي فكرة. غنية؟ أهم شيء نلحق حالنا هلا قبل ما يوصل جو ماري. غنية بدها لحن، بدها كلمات، بدها editing، تسجيل، mixing، production، mastering. احكي مع حالي. خلص انلقطنا. ايه اللي بتحضره كارين لجوزها الملحن والمؤلف جان ماري رياشي؟ اكتشفوا المفاجأة في Out of the Blue، كل ألوان المزيكا. اشترك الآن. Hi، كيفك ça va؟ Ça va، انت منيح؟ شو في؟ بدي اخبرك. شغلتي لي بالي. عندي فكرة. Okay. بدي اعمل غنية لجان ماري على سان فالنتان. غنية؟ بدي اياها تحكي عن قصتنا انا وياه. ب Out of the Blue جان ماري تحدى الكل ليعمل غنية. هلا التحدي لإلنا، بما انه انت شاطر باللحن وبال paroles، انا بعطيك الافكار عن حياتنا وانت بتكتبهم. اهم شيء نلحق حالنا هلا قبل ما يوصل جان ماري، بدي اياها تضل surprise لاخر تك. مستعجلة ليه كثير؟ بدنا نكتبها اليوم لنلحنها بكره. بدها تعمل غنية ومستعجلة، وجان ماري ما لازم يعرف. جان ماري أنا حدا متلمذ على إيده، بتعلم منه كثير قصص، ماني عارف إذا بخاف ولا بتحمس. تعرفنا على بعض بشغلنا، كنت على projet لبيبسي، كنت أنا بال creative department وجان ماري عم يعمل ال music، كنا نظهر نتعشى كلنا group سوا. Anyway بعد جمعة بيقول لي اطلعي شوفي الاستوديو محل ما عم نعمل ال music تبع الفيلم. بطلع لهون على استوديو، so بيقول لي أنا عم بعمل بيتي، وقفت الخرايط تتعمليهم انت معي. بعد جمعة خفت، برمت ظهري وفليت مشيت. Okay. رجعت ثاني نهار انا حكيت معه و بس اذا بدك نبقى سوا ما نحكي بعدين، بركي تصير بركي ما تصير، بس انه هلا بالقليل نتعرف على بعض. Okay. اول 5 سنين كنت عم بطبخ بس بريزولا، اكلنا كل يوم بريزولا على الترويق او على الغداء. كل يوم بريزولا؟ لانه كثير بحب البريزولا. غلط وقال لي بتعرف شغله عبالي كمان انه الغنية ما بدي بس انا احس حالي بس اسمعها انه هي غنيتي انا وجان ماري، جاي عبالي كل شخص يسمعها ينبسط ويفكر بشريك حياته او شريكة حياته. عطيته لتيم كل ال details، خبرته كل قصتنا وناطره. كل أغاني الحب تركني وتركتني، هاي الغنية قصة كتير حلوة وبتشبهها كتير وبتشبه جان ماري. صرت تضل تلاقيلي وتعيش علي وتحكي لي، ورشة هالبيت وقفتها حتى تنقيلي هي. بتعقد بتعقد. قلت لي بحب البريزولا، حطيتها بأكلاتك كلها، طعميتك منها تكرهتها وبطل عندك قبلي. فظيع كيف جبت البريزولا. كثير كثير حلوة، بس ما بتشبهنا، يعني بدي شيء فيه أكثر energy، تكون بتفرح أكثر. أنا حسيت هذا الشيء بس بتزعل، كرمال هيك إيه؟ عملت وحدة تانية غير هيدي. بهالغنية قصتنا لما عينينا شفنا، بس عيونك بوقتها بقيت عم تطلع فيي. ياه بتعقد بتعقد. يلا كثير محمسة، يلا خلينا نسجل دغري. يلا من على بكرة الصبح شغلتي ناطور، اجا جان ماري ما اجا جان ماري، اي ساعة جاي جان ماري، اعصابنا قاعدين. تيم اعطاني الغنية بلا شيء، ما فيها chords ما فيها شيء، وهلا بدي ابلش اشوف ال range المضبوط، يعني شو ال style، jazzy ولا فلامينكو، ولازم اوزع له الغنية وما لازم يحس جان ماري، وعم بوزع لموزع. شو رأيك؟ كثير حبيت. قد ايه بعد بدها الغنية لتخلص؟ بدها editing، تسجيل، mixing، production، mastering. بدي شي ساعتين maximum. maximum. ما بدي جان ماري يوصل وتفرط ال surprise. هالغنية قصتنا لما عينينا شفنا، بس عيونك بوقتها بقيت عم تطلع فيي. المشكل انه الغنية شوي بدها هيصة، بدها هيك عجقة عالم. حكينا جيسي جليلاتي وطلبت منها تجي تغني هي الكورال باستوديو. On va mettre un peu tout le monde à contribution, Ralph, Garo, Tame, pour pouvoir faire ses backing vocals. احكي مع حالي اسأل شو يلي صار. Ah bon? Ah, Jean-Marie est là? Ah. Jean-Marie, Jean-Marie. عرفنا انه جان ماري واصل على استوديو. إذا كمشنا جان ماري راح شغلنا كله على الفاضي وراحت ال surprise. فتح الباب، خلص انلقطنا. ما بعرف كيف تخبينا، هيدا اللي قرفص، هيدا اللي ركض، هيدا اللي تخبى، هيدا اللي اختفى. زمطنا. Ouf, c'était chaud, hein? عملت له أطيب بريزولا وحضرت عشاء بالبيت ونطرته. دق الجرس، يلا وصل. يلا surprise. ايش عم تعملوا؟ أحلى surprise لإلها. أنا بتخبرك. وأطيب بريزولا. بريزولا. وال team تبع Out of the Blue كلهم بالبيت. نحن جمعة جاي تصويرنا شو عم تعملوا؟ تعطيه الميكرو على الوصلة؟ على الوصلة دغري. لا عيد ميلادي ولا عيد زواجنا. Saint-Valentin. مع انه بكير شوي. Pre Saint-Valentin. بكير شوي، بس ما انا حبيت عيدك على طريقتي. Nice. وهلا بدي اياك تسمع الغنية وهيدي هي ال surprise. بهالغنية قصتنا لما عينينا شفنا، بس عيونك بوقتها بقيت عم تطلع فيي. تاني يوم تحكيني تقلي شو عملت فيني، قلك جنيت انت انجأ شفتك برك شوي. اشتغلنا انا وتيم على الغنية. كثير كثير حلوة الفكرة كلياتها، هي فكرة خوتة وتكارن تعمل غنية هيك كبرت بقلبي. أنا معود أعمل ضروبة وسربريزات بالعالم، اليوم أنا انقلبت علي. أنا حبيت أنهي الغنية أنا وتيم بعقبال المية، عبالي تكون غنية بيلعبوها بكل ال occasions، ب anniversaire، على فالنتين. هيدي غنية تستحق تكون ب Out of the Blue لأنه كثير مميزة، وغنية بتعيش، كلماتها حلوين، وصرنا بحاجة لغنية عيد ميلاد أو celebration مختلفة. وينعاد عليكم. Happy Valentine.